السلام عليكم ورحمة الله. اليوم غنهضروا على لا جيستيون دو لا مانتونونس. لا جيستيون دو لا مانتونونس اللي كتقرا في الأوزا الكتروميكانيك دي سيستيم اوتوماتيزي، وكتقرا في الاي اي، وكتقرا في بزاف ديال يعني لي فيليير تكنيك، سواء في البي تي اس ولا في الالكترو، المهم في لو اف بي بي تي. ان توكا لا جيستيون دو لا مانتونونس شناهي؟ هي واحد الموديول كيتبازا على الفهم كتر من الحفظ وهذا، يعني ما كيتحطش بزاف، ما كيتحطش كاع في لي زيكزامان وهذا. الواحد كيتحطو بعض المرات كيعطيو دي ديفينيسيون. شناهي لا مانتونونس؟ شنو هما ديفينيسيون ديال لي تيب ديالها؟ شنو هما لي ديفينيسيون ديال لي تيب ديالها؟ و كيعطيوك كيلكو فوا كيعطيوك ان دياغرام. هاد الدياغرام راه ديال 6 ان ولا ايشيكاوا. هادشي كامل غنهضروا عليه وغنطرقوا ليه ان شاء الله، وغنحاولوا ما امكن نركزوا على الشرح والفهم ديال هذا الموديل اكثر من يعني الحسابات، ديك العلاقه، ديك التخربيق اللي دايرينو في الموديل. دونك غنبداو ب لا ديفينيسيون ديال لا مانتونونس. شنو هي لا مانتونونس في نظركم؟ لا مانتونونس هي فاش كنكون خدام انا في واحد البلاصه، نحافظ على ديك البلاصه مزيانه. هذا الفهم ديال، يعني بالعربيه تعرف نفهمو ونعرفو شنو واقع لنا يعني في لا ماشين ولا في المغازان ولا في لا سوسيتي اون جينيرال. الدومين يعني داكشي فاش خدام نانتونيه مزيان، ديما مقاد. دونك افنور هو واحد لا نورم فرونسي، جينيرالمون كيريفيريو ليه ب NFX 16010. هذا نورم هذا هو اللي كيتبازا عليه بزاف، كنتبازاو عليه بزاف د الحوايج، سوا في يعني لي سيمبول، سوا في لا كاليتي، سوا في المهم بزاف ديال يعني لي نورم تكنيك. دونك شنو كيقول في لا مانتونونس؟ بحال هاد لي ديفينيسيون ديال هاد افنور هادو ديال هاد يتحفظوا. هادو ما فيهمش، عندك واحد 5 لي ديفينيسيون ولا 6، الواحد يحفظهم مزيان ويهني راسو باش لا تحط داكشي حطو كيما هو. يقدر الواحد يعبر بسميتو الا كان عنده شويه الفرنسي وهذا، ولكن يفهم بعدا على اساس يكون فاهم لو سونس، يعني المعنى ديال لا مانتون شناهي. Donc ensemble des actions destinées à maintenir ou établir une entité dans un état spécifique ou en mesure d'assurer un service déterminé. يعني واحد المجموعه ديال ليزاكسيون كنديروها باش نحافظوا ولا نرجعوا، يعني اصلا كان مزيان نرجعوه ليطا مزيانه، une entité à un état spécifique ou en mesure d'assurer le service déterminé. يعني كنرجع واحد الحاجه لواحد ليطا كانت فيها، وكدير باش دير لينا واحد السيرفيس اللي مديوره على اساس انها ديرو. دونك لي زوبيراسيون دو مانتونونس كدار على حساب واحد الشيما. انا مثلا وقع لي مشكل في هذا، وقع لي مشكل في الخدمه ديالي، لا ماشين ما بغاش. باش انا ندير لانترفونسيون ديالي خصني واحد دوموند دانترفونسيون. كيجي عندك واحد السيبيريور ولا واحد خدام تما كيقول لك فلان انت اللي مكلف لا مانتونونس، فوالا عندنا تيل شوز خصها تدار. هاد الدوموند دانترفونسيون كتاخدو نتا، كتمشي كتاناليزي شنو عندك، شنو المشكل اللي عندك، كتهضر معاه شنو وقع هنا شنو ما وقعش. هادشي راه كيدار اوتوماتيكمون، يعني لو كنجيو هنا كنكتبوه بالكتابه وصافي. كتاناليزي ديك دوموند دانترفونسيون، يعني لانترفونسيون elle-même. مورا لاناليز كتبريباري لانترفونسيون. شنو كتبريباري؟ يعني كتوجد داكشي باش غتخدم، شنو خصك شنو ما خصكش، وكدير لانترفونسيون ديالك. مورا لانترفونسيون كدير كتيلابوغي ان رابور ديال لانترفونسيون. عاد ديك الساعه كدير لاناليز دو لانترفونسيون. دونك لا دوموند دانترفونسيون كيجيك
كتاناليزيه انت. مثلا نفترضوا مثلا جا عندك واحد السيد قال لك مشى ليناضو في المكازا، انت كوم تكنيسيان الكترونيسيان ولا الكتروميكانيسيان ولا الكتريسيان كيما كنتي، كتبريباري راسك تمشي دير لانترفونسيون في هاد المكازا هادي. شنو كدير؟ كتمشي كتجيب الطورنوفيسات ديالك، كتمشي كتقلب لي بورني اللي عندك وهذا، كتجمع داكشي كامل في واحد لاكاس وكتمشي لانترفونسيون. ديك الساعه كنوصلو لاكاس ديال لانترفونسيون. لانترفونسيون شنو فيها؟ كتمشي تما كطيح ديجونكتور، كتشوف ديك لا لامب واش خدامه واش مزيانه، كتبدل لا لامب كتاسيي وهذا حتى كتسالي الانترفونسيون ديالك، كتشعل لا لامب كتشعل فوالا. كترجع انت عندك الخدمه كتيلابوري ان رابور فوالا شنو لقيت شنو لقيت شنو لقيت، ها كيفاش درت ها كيفاش درت ها كيفاش درت فوالا. وكتمشي عندك السيد اللي كان تما وكديروا ان اناليز. ان اناليز شنو هي؟ كتقول له اودي فلان صافي طريبا داكشي شنو كان شنو كان شنو كان. الا كان هو سبب واحد المشكل كتقول له اودي ما تبقاش دير هكا، راه هكا كتخرج على هادي وكذا، سير على الله فوالا. لا دوموند دانترفونسيون حنا غنطيو دابا في هذا في هاد الشيما هذا اللي عاد درنا. L'intervention est demandée par le client, par la hiérarchique ou l'initiative de l'intervenant lui-même. يعني يقدر يجي عندك واحد الكليان يقول لك اودي راه الكليون، يعني نتوما خدامه في واحد لا سوسيتي وعندكم كليان كاين تما كيتعامل معاكم، هذاك يقدر يجي عندك يقول لك اودي فوالا عندنا هذا المشكل هذا. ولا يجي عندك الهيرارشي ديالك يعني السوبيريور ديالك الشاف ديالك ولا شي واحد. ولا يقدر يجي منك انت نيت، يعني انت كتلاحظ بلي كوم كوا كتبرك على ديك لا لومب ما كتشعلش فوالا، يعني انت نيت كدير دوموند ديالك راسك. ماشي زعما كتمشي كتكتب شي دوموند، لا، غير كتقول كوم كوا بلي غنمشي ندير ان تيل انترفونسيون. لا دوموند اي فورمولي à l'intervenant oralement، يعني يقدر تكون تكتب، يعني كيقدر هذاك يجي يكون مكتوب ولا يقولها لك اوغالمون، يعني غير يهضر معاك فاس ا فاس او بار تيليفون او بار écrit نوت كوريي او ايميل. L'intervenant doit essayer de clarifier au maximum la demande. فوالا هادي مهمة بزاف. فاش كيجي عندك شي واحد كيقول لك فلان فوالا عندنا هاد الموتور واقف ما خدامش، انت كتحاول ما امكن تسولو دي كيستيون، اي كيستيون كتجي على بالك، حيتاش يقدر داك الخدام هو اللي يسبب في داك المشكل. هو كيجي عندك فوالا راه قصتو بحال هكا وما خدمش، انت شنو غتقول ليه؟ تقول ليه كيفاش درتي؟ كتمشي معاه لو ليو كتقول ليه اودي شنو قصتي وشنو وقع هنا وشنو كذا، كيفاش ديماريتي، واش سمعتي شي صوت. كتسولو كاع لي كيستيون اللي يقدروا يطيحوا على بالك، كتسولهم باش انت تجيك لانترفونسيون ساهله وتعرف فين تبدا فوالا. L'intervenant doit donner une réponse à la demande poursuite de données. انت فاش كتجيك اون انترفونسيون دا كوم السيد مكلف بلا مانتونونس، خصك تعطيه اون ريبونس. اون فوا كيجيك فلان كيقول لك اودي فوالا فوالا، كتقول ليه فوالا جو مون اوكيب ولا جو ترونسمي جو سوي دون l'impossibilité de répondre. يعني سوا كتقول ليه فوالا غنمشي ندير لانترفونسيون ديالي انا عادي، سوا كتقول ليه غنمشي نوصلها شي واحد اخر اللي غيتكلف، ولا غتقول ليه انا انديسپونيبل يعني ما نقدرش ندير لانترفونسيون دابا، كتروبورتيها يعني كتخليها حتى من بعد. l'analyse ديال لا دوموند كيفاش كيدار؟ repérage du cadre de la demande, sous contrat hors contrat origine. هادشي لا ما ندخلو في لي ديال l'analyse ديال لا دوموند. لا دوموند يعني شنو العلاقات اللي كتأثر على ديك لا دوموند، يعني شكون غيدير، واش غيدير لك كونطرا باش دير انترفونسيون. هادشي نورمالمون كيديروه الا كانت اون سوسيتي وعندها ان سوتريتون، مثلا واحد لورغانيزم جايب لينا واحد لا سوسيتي دير لينا لانترفونسيون مثلا في ديجونكتور ولا ترانسفورماتور، هنا كدار ان كونطرا ولا كيدار ان بروسي فيربال ولا كيدار داكشي اور كونطرا ولا كيدار بزاف فيه، داخل فيه بزاف ديال الحوايج ما نطرقوش ليه حيت ما عندكمش علاقه به حاليا. L'analyse des moyens et des organisations à mettre en œuvre pour réaliser l'intervention. L'urgence, la priorité de l'intervention, la procédure, l'outillage, matière d'œuvre, هادشي كامل كيدخل في l'analyse de la demande. انت بحال قلتي كتفرض
على السيد اللي غادير لانترفونسيون فاش كيعطيك هذاك الدوموند كتقول له ودي فوالا راه يقدر يخصني هادشي يقدر يخصني هادشي داخل فيه الدوفي يقدر يخصني لوتياج يقدر يخص لانترفونسيون كيفاش غدار فين غدار لي بيس اللي غنحيدو بحال هذا لاناليز دو لا فيزابيليتي ونقدروا ندخلوا في لا فيزابيليتي يعني واش ممكن يتدار ديك لانترفونسيون ولا لا ولا خصنا مثلا نجيبو ان اكسبير ولا خص مثلا دي بيس مثلا يكونوا سبيسيال خصنا مكاينينش هنا خصنا نكومونديوهم وكاين دي كونطرانت اخرين هادشي في لاناليز ديال الدوموند حنا كنهضروا لاناليز اللي شرحت قبيله لاناليز اللي كيديرها واحد السيد كيدير لانترفونسيون يعني في او سان دو لا سوسيتي كتجي عندو كيقول لك اودي فوالا راه خصني هادي خصني هادي خصني هادي داكشي كامل عندك في لاتولي ديالك كتمشي كتاخدو كدير لانترفونسيون اناليز دي ريسك لي ريسك ديما لا ريسبونسابيلتي اي لي ريغلومونطاسيون هادشي كاين يعني لاناليز دي ريسك هادشي شنو كيقصدو هنايا مثلا كيجي عندك واحد الشيف ديالك كيقول لك اودي فلان فوالا انا عندي واحد لا لومب اكستيريور خاسره بغيتك تبدلها لا لومب اسيدي عندك واحد البوطو فيه مثلا 9 متر ولا فيه ما عرف شنو وجايب لك واحد السلوم ما وصلش كيقول لك فوالا جيب السلوم الاخر ربطوه بحبل بشي حبل وهذا وطلع هادي كتسمى ريسكي يعني الشاف يجي عندك يقول لك هاد الهضره هادي انت غتمشي غطلع غيوقع لك لا قدر الله شي حاجه يقول لهم انا ما عمري قلت ليه شي حاجه بحال هكا كتوقع في اكسيون طرافاي سير لا الشاف كينكرك كيقول لك لا ما قلتليش خصو يدير هذا غير يتبع الريغلومونطاسيون السيكوريتي ديالو هي الاولى بحال هكا سكيفي اون فوا كتكون عندك انت واحد هذا واحد المشكل خصك دير بعدا تسيكوريزي راسك السيكوريتي هي الاولى عاد تشوف لانترفونسيون واخا يكون الشيف ديالك ما عارف شنو ولا يكون الديريكتور راه يقدر ينكرك الا جاب الله تحطي مثلا ولا شي حاجه غيعقل عليك غيرجع لك راجلك كما كان ما يقدرش سكيفي اسيري راسك هو الاول وتكون ريسبونسابل على هذا ديالك وتتبع الريغلومونطاسيون باش حتى الا وقع شي حاجه تشدو تقول ليه ها لا ريغل كيفاش كتقول وها لا بروسيدور ديالنا كيفاش كتقول l'intervention doit autant que possible être réalisée au moment prévu ça تكون l'intervention في الوقت المحدد وتكون complet sans interruption et selon la procédure prévue et complet يعني تكون تامه مكموله الا ما كانتش تامه مكموله الواحد كدير كتاخذ واحد الورقه كوم كوا باللي كدير فيها في الرابور ديالك لتحت كتمونسيوني باللي انكومبلي ولا غوبورتي اش كتعني يعني جلتيها حتى يكون مثلا واحد البياسه باش ديرها ولكن هاد انكومبلي ولا غوبورتي خصها تكون جات يعني مورا ريباريتي تاع المشكل يعني ديبانيتيه كنقولوا حنا ديباني كتكون ديبانيتي المشكل وكتخلي كدير كتمونسيوني لاكاز روبورتي في الرابور ديالك يعني راه باقي غنزيد نخدم في هذا المشكل هذا ملي يكونوا البيس مثلا ولا ملي يكونوا لي كونترانت اللي عندي دابا محيدين وهذا بريز دو كونتاكت افيك لو كليون فوالا هذه مهمه يعني فاش كتساي لانترفونسيون ديالك كتكون اون كونتاكت مع الكليون ديما ديالك ولا لا ديالك ولا يعني اللي جا عندك وقال لك لانترفونسيون كتكون inutile de prendre en compte les particularités et rassurer يعني كتهضر معاه كتقول ليه فوالا اونكور هذا الشيء في لانترفونسيون الا كان ممكن يحضر معاك في لانترفونسيون راه مزيان ما كانش انت كتعيط عليه مثلا فاش كتكونستاتي شي حاجه ماشي هي هذيك كتعيط عليه كتقول له فلان شنو كاين حيت شي يقدر يصيفطك شي واحد شي انترفونسيون يقول لك مثلا عندي واحد القادوس مثلا ولا شي ديجونكتور طايح كتمشي انت تما كتلقى الارموار كامل محروق كيبقى هو واحد الساعه ولا ساعه المكان انت ما قلتي ليه والو كيدوز عندك تما كيقول لك لا انا كان عندي غير ديجونكتور انت اللي حرقتي داكشي فوالا يعني خصك تكون اون كونتاكت اون فوا كتوصل لو ليو الا كان معاك هو مزيان باش يشوف شنو كاين ما كانش كتقول ليه فوالا فلان راه ماشي ديجونكتور اللي محروق شنو كاين مزيان repérage des espaces d'intervention يعني كتحدد فين غادير الانترفونسيون ديالك préparation des espaces d'intervention كتبريباري فين غتخدم
وكدير لي طرافو ديالك كدير l'intervention وكدير le contrôle de fonctionnement et des sécurités. Sécurité مهمة بزاف. Compte rendu verbal l'intervention client au client échange explication. Le compte rendu هي بحال petit rapport كتهز ديك التليفون ديالك كتعيط فلان فوالا l'intervention سالات ها شنو درت كلشي مزيان. هنا كنجيو للرابور. Le rapport d'intervention mentionne. Le rapport هو واحد الورقة كتبين بلي درتي النهار فلان فلاني ديك l'intervention. غدير فيها لو نون ديال لونتربريز يعني السمية ديال الشركة السمية ديال السيد اللي دار l'intervention التاريخ الساعة فوقاش بدا فوقاش سالا والكليون اللي خدمتي ليه واللي جا روبورت عليك l'intervention والمشكل اللي كان لا ديفايونس ولا ريزوليسيون كيفاش درتي ولا مانيير ديال لا بروسيدور ديال l'intervention ويقدر تمونسيوني بزاف د الحوايج على حساب داكشي اللي درتي نتا واللي عندك في هذا لا دات لو ليو دو l'intervention فوالا لو كور d'intervention سو اون كونطرا لا كارت d'intervention يعني واش سو كونطرا ولا سو هذا مهم بالنسبه لي سوسيتي الا كانت كتعامل سوسيتي مع سوسيتي لا ناتور دو l'intervention la procédure d'intervention utilisée les pièces détachées les manières d'œuvre utilisées le temps réel de l'intervention الوقت يعني لا دات الساعه باش كتعرف حتى الوقت وهذا الشيء كيعاونك في هذا الرابور كيعاونك باش الا كنتي مثلا في سوسيتي ولا هذا كدير ان دوفي لهذاك السيد اللي خدمتي ليه ديك لافير يعني كل ساعه شحال دوزت السوايع شحال دوزت السوايع شحال دوزت باش اون فوا كتقول ليه انت فوالا انا دوزت مثلا ساعتين وما عندكش في الرابور يقول لك لا ما دوزتيش ساعتين مشيتي لتما طلعتي ديجونكتور خدمتي داكشي ولكن فاش كيكون الرابور كاشي وهذا وفي مثلا 15 ساعه ولا 20 ساعه ما عنده ما يقول صافي حيت الرابور كاشتي هذا مزيان داكشي ناضي. ويل كومبرون جينيرالمون 3 بورتفوليو كليون انترفونون انتربريز فوالا داكشي اللي قلنا يعني معلومات على الكليون لانترفونون اون انتربريز. Ce document servira de mémoire كاين mémoire يقدر يكون historique يعني mémoire كتحطو عندك في هذا pour chacun et d'eux. Il est donc important que toutes les rubriques soient correctement renseignées. Analyse de l'intervention. Analyse critique et systématique à l'écart entre la prévision et la réalisation. Mise en évidence des points forts. فاش كدار une intervention كدار une analyse. Une analyse خصها تكون critique et systématique. شنو هي analyse critique؟ يعني انت مثلا كتريباري واحد الحاجه وكتمشي كتقول ويلا طاحت لي هذه ويلا ما صدقاتش هذه ويلا كانت هذه هادشي كتدورو كامل في دماغك يعني اون اناليز كريتيك انت اون فوا كتساير الانترفونسيون ديالك كتبعد واحد 2 متر على البلاصه فاش ريباريتي هذا سيبوزون ريبارينا مثلا واحد لارموار كتقول يقدر يطيح هذاك يقدر يدوب ليا هذا اون اناليز كريتيك يعني كتبريفوي شنو يقدر يوقع من بعد لا رياليزاسيون حيتاش نورمالمون شاك انترفونسيون كتكون عندك واحد لا بيريود مثلا دير انترفونسيون مثلا في واحد لارموار خصو يدوز او موان بعدا واحد 15 جو تمشي تطلع ليه دوز ان موا مزيان ما وقع فيه والو مزيان دوز ان موا مزيان راه الانترفونسيون ديالك دازت مزيانه اون فوا يوقع شي حاجه كتولي انترفونسيون اخرى كتمشي عاود ليها ماشي مشكل. دونك كدير لي بوين فور شنو اللي مزيان في هذيك الانترفونسيون اللي درت لاناليز بور كوريكسيون دي بوين فيبل وكدير لي بوين فيبل اللي نقدر نكوريجيه واخا ما تكوريجيش ديك الساعه تكوريجيه من بعد ماشي مشكل. prise en compte des résultats d'analyse pour la personne d'intervention future afin d'en améliorer يعني هادشي كامل كديرو كيكون عندك في دماغك باش اون فوا كتوقع بحال ديك الانترفونسيون كتكون اميليوريتي وما تديرش ما تعاودش نفس ديك لي فوت اللي درتي في الانترفونسيون الاولى واخا قديتي الانترفونسيون ديالك. L'organisation, la formation logistique, la procédure, l'outillage à utiliser, la matériel. Remarque, la réalisation des travaux, mise en service, réglage, dépannage, réparation, ne représente qu'une partie des opérations de la maintenance. Donc, فاش كدير les travaux, la mise en service, le réglage, dépannage, réparation. راه غير واحد لا بارتي في لا مانتونونس ماشي لا مانتونونس هادي غير واحد لا بارتي فيها.
Donc, l'organisation, la préparation et l'analyse de chaque intervention nécessitent souvent autant de temps que la réalisation de l'intervention par elle-même. Voilà. يعني انت فاش كتمشي كتكون عندك une intervention خصك دير une analyse complète ديال المشكل. علاش؟ باش تفهم شنو واقع تما وتفهم كيفاش غتريباري المشكل ديالك. يعني الوقت اللي كدوزو في الدياغنوستيك ديال المشكل شنو واقع تما راه تقريبا ما تقدرش تقارنو مع الريباراسيون تقدر ديرها في 5 دقائق ولا ديرها مثلا في 10 دقائق، ولكن الدياغنوستيك يقدر يدي لك ساعتين 3 سوايع 4 سوايع باش تعرف شنو هو المشكل. حيتاش ماشي الا جيت انا مثلا انترفونسيون شنو هي، ماشي نلقى ديجونكتور طايح ونمشي نطلعو ونسد لارموار صافي راه ساليت الانترفونسيون ديال لا، عاد خصك تعرف علاش طاح الديجونكتور. هذيك هي الانترفونسيون ديالك، هو الدياغنوستيك. كدير الدياغنوستيك ديالك شنو وقع وهذا باش ما يعاودش يطيح، حيت يقدر تمشي نتا 2 دقائق يجي شي واحد يخدم شي حاجه يطيح. فوالا. Plus ces points auront été sérieusement réalisés pour l'intervention soit rapide et efficace. يعني ملي كتطرق لهاد لي بوين في الدياغنوستيك مزيان كيكون داكشي رابيد و efficace يعني ناضي كتنضي الشغل. Il faut des jours d'analyse et de préparation pour pouvoir changer les carreaux et faire le plein d'un formule en moins 10 secondes. Voilà. Si on n'a pas la chance d'avoir à intervenir sur une installation neuve, la première chose à réaliser sur une installation existante soit يعني انت نورمالمون حنا ما عمرنا كنخدمو قليل فاش كنخدمو فشي اوزين كتلقاه جديد يعني عاد انستالا كتمشي كتخدم فيه، يعني داكشي كامل واكل الدق. كتلقى واحد الموتور ما فيه ما يتشاف، واحد لارموار كامل مخربق فيه السلوكه طايحين وهذا. داكشي خليونا من داكشي اللي كنشوفو في التصاور، داكشي مقاد اورغانيزي بالروبيراج ديالو، داكشي راه مكاينش في لاندستري. كتمشي كتلقى داكشي مخربق ما فيه حتى روبيراج، كتبقى تبع تما بالميتريكس يلا تلقى فين جاي 220 هنا 380 وانت غادي. يعني الحاجه الاولى اللي خصك ديرها نورمالمون remettre en état avant de maintenir en état. شنو هادشي remettre en état؟ يعني نورمالمون عندك واحد الارموار مخربق خصنا نردو بعدا ليطا مزيانه يبان عاد نمانتونيوغ في ديك ليطا. يعني انت مثلا ارموار مخربق وارموار مقاد، جوج لي زارموار حدا بعضياتهم كتوقع لك نفس المشكل في لي دو، مشكل في هذا ومشكل في هذا بحال نفس البوان نفس هذا. فاش كتمشي للاولاني شنو كدير؟ كتمشي نيشان المشكل حيتاش مقاد. اما في الثاني اللي مخربق كتمشي خصك بعدا تقادو مزيان عاد تمشي للمشكل تقادو. فوالا يعني داكشي يعني غوميتر اون ايطا نردوه ليطا مزيانه عاد نمانتونيو في ليطا نحافظوا عليه في ديك ليطا اللي مزيانه. Ceci n'est pas une opération de construction mais permettra de repérer et de traiter les anomalies. يعني كتعاونك باش تريباري لي زانومالي. جينيرالمون لو طو دو ديفيرونس ديميني تري فيت، يعني يعني الوقت اللي كيدي المشكل لا ديفيرونس الا وقعت واحد لابان كتنقص بزاف. سي سامبل هاد لي سامبل اوبيراسيون هادو يعني عمليات بسيطه كديرهم كيعاونوك وكينقصوا يعني لو طو ديال الانترفونسيون في هذاك المشكل. ميتر دو لوردر فوالا واحد من الحوايج اللي خصها تكون في لا مانتونونس هي ميتر دو لوردر. ديما يكون داكشي اورغانيزي مزيان مقاد. pour cette opération pas besoin d'arrêter la production, seulement quelques questions à se poser. يعني ما غتحبش لا برودكسيون حيتاش كاين بعض الخطرات كيكون عندك لانترفونسيون في لا مانتونونس خصك تحبس لا برودكسيون بحال قلتي غتوقف واحد لابارتي في لوزين مثلا خدامه ولوزين عنده اول حاجه هي لا برودكسيون، خصو يخرج لا برودكسيون ديالو حيتاش تما كيتخلص ما يعقلوش عليه.
انت كتجي كتخدم راه في المصلحه ديالهم كيقول لك لا طلقني يسربي عليا راه خصني نطلق البرودكسيون. كو بوتون إليميني هذا يعني باش لورغانيزاسيون شنو خصنا نحيدو تو سكي با انديسبونسابل يعني اي حاجه ما كنحتاجوهاش نحيدو ما عندنا ما نديرو بها. و جي تي doit être un geste réfléchi يعني خصنا نفكرو مزيان شنو ما كنحتاجو شنو ما كنحتاجو. مثلا عندك واحد ليسباس ديال لا ماشين ما خصنيش نبقى مثلا تما كابلاج طايح ولا ديجونكتور تما طايحين حداه ما عندنا ما نديرو بهم تما خصنا نحيدوهم ونديهم شي بلاصه اخرى. يعني تما خصها تكون واحد البلاصه ديال فين كنلوحو السبل ديال لا ماشين تكون لا ماشين نقيه لي زالونتور ديالها يكون داكشي اورغانيزي مزيان. كو doit-on garder près de la machine outils documents indispensables pièces détachées produits les outils ديالنا اللي كنخدمو بهم les documents ديالنا les pièces détachées و les produits. Comment va-t-on ranger كيفاش كنارونجيوهم rangement à peu près sécurisant pour le solvant pour l'outillage خص ضروري يكون داكشي sécurisé sécurité هي الاولى. nettoyer les machines. Cette opération est importante pour les machines et pour les intervenants. nettoyage كاين فين ما مشيتي فاش كدير انترفونسيون اول حاجه كديرها كتجمع الماتيريال ديالك كتنيطواي البلاصه واخا كتكون لقيتيها موسخه خصك تنيطوايها. Le nettoyage permet une inspection visuelle de l'ensemble de la machine et permettra à l'intervenant de repérer. فاش كدير انت نيطواياج لواحد البلاصه كونتينيو كتبان لك لا ماشين ديالك بروبر فاسيل انسبكتي يعني تقدر دياغنوستيكيها مزيان ويبان لك فين كاين مشكل فين ما كاينش مشكل. الا كان عندك شي فويت تما مثلا في شي زيت ولا شي تخربيقه كيبان لك في الارض يعني كيجيك داكشي نقي كيدي العين يعني مزيان تقدر تخدم فيه بلا ما تحمق راسك كتقلب فين خصني نمسح هنا وسير هنا وجيب الشيفون وهذا. entretenir et on prendra donc avantage. هنا نقدر نقول لك maintenir c'est aussi maintenir propre يعني لا مانتونونس ماشي غير تمشي تريباري ليا وتخلي الدنيا مسخه لا خص تكون maintenir propre قادو مزيان يكون داكشي نقي يعني عاطي العين. revisser tout il faudra contrôler et si besoin resserrer tout ce qui risque de vibrer. هادي ليكزومبل ديال لا ماشين اي حاجه كتفيبري خصك ديما تكونتروليها وتزير لي بولون ديالها ولي فيس باش تخربيق الكابويات البوتر لي بورت ولي بلو اي حاجه كتحل وكتسد tous les supports mécanismes de fixation des moteurs les tendeurs tout ce qui est réglable اي حاجه réglable tendeur courroie buté mécanique comme toutes les connexions électriques la connexion électrique à l'aide du matrix وتيزولي داكشي حتى تخدم dans les armoires et les machines et l'appareil. Une défaillance, une panne n'est que l'aboutissement d'une série de dégradations. Voilà. فكيوقع لك واحد المشكل يعني une défaillance ولا une panne هذيك راه كتقول لك بلي راه جايين واحد السيري ديال المشاكل في الطريق. يعني فاش كدير انترفونسيون في هذيك خصك تكون حاضي الشغل ديالك وترد بالك باللي راه جايين شي حوايج اخرين في الطريق. maintenir en bon état c'est d'abord éliminer les dégradations يعني باش maintenir en bon état يعني assurer le bon fonctionnement c'est d'abord éliminer les dégradations يعني خصك يعني تكون عارف داكشي اللي غيمشي وتبريفويه وتحيدو قبل ما يديغرادا باش ما يديرش لنا مشكل ويخرج لنا على حوايج اخرين. Il y a deux types de dégradation. كاين جوج ديال لي تيب ديال لي ديغراداسيون. كاين dégradation imposée due à des circonstances dont une personne est responsable. هادي كيسبب فيها شخص يعني
ديغراداسيون دارها شي واحد مثلا ما زيرش مزيان واحد الكورو وبقات كضرب وكتحكم عليه حتى تقطع. mauvaise utilisation, maintenance insuffisante ou maladroite. هادي mauvaise utilisation يعني ما عرفش كيفاش يخدم بها. maintenance insuffisante ما دارش لا maintenance comme il faut ou maladroite. وكاين لي ديغراداسيون ناتوريل، مثلا واحد البياسه كتركبها كدوز مثلا 50 ساعه ديالها كديغرادا dû à des phénomènes dont la nature est responsable، مثلا la poussière، مثلا l'oxydation ou l'usure des matériaux etc etc. Les dégradations imposées. Un technicien peut être très compétent, un technicien très compétent et conscient sans pour autant être à l'abri des fautes d'utilisation ou de fautes de maintenance. يعني واخا يكون الواحد يعني expert في la maintenance كيدير l'intervention ديالو واعر زعما ان جيني، راه ما كيخطاوش لي فوت في l'utilisation ديال الماتيريال ولا في la maintenance. يعني كاملين كنخطاو، الواحد غير يكون حال عقلو مزيان و يدير الخدمه كوم يلفو صافي. واحد لا سوليسيون les modes opératoires rédigés et expérimentés en équipe. les modes opératoires هما هادوك يعني الوثائق اللي كنديرو كيفاش غنخدمو، يتريديجاو يعني يدارو يكسبيرمونتو يتجربوا اون ايكيب. يعني ليكيب مثلا فيها 3 بيرسون ولا 4 بيرسون هما اللي خصهم يديروا كيفاش غنخدموا في هاد لا ماشين و يتجربوا اون ايكيب. عادي دار سول بيرسون اللي خدام فيها. لي مود اوبيراتوار ريسبكتي بارتو اي توجور، يتريسبكتاو يعني من طرف الجميع وديما. Les dégradations naturelles, ils doivent être surveillés. Il faut mieux voir venir que subir. يعني هادو كيدار واحد يعني لانسبيكسيون، الواحد ديما كيكونطرول المسائل ديالو. مثلا ديبي لا سيمين نهار الاثنين فاش كتدخل الخدمه كتمشي كدور كاع لي زانستالاسيون ديالك كتشوف هنا وهنا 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 وهنا. il faut mieux voir venir que subir. يعني الا بان لك شي حاجه تقدر تطيح، شي حاجه ناقصه، شي حاجه كذا، كدير الانترفونسيون ديالك قبل ما تطيح اون بان. خصها تكون لا فيجيلونس، الواحد يكون فيجيلون يعني يكون cherche à savoir comment manifeste cette dégradation، يكون عارف كيفاش يعني لي بان كيوقعوا كيفاش كيطيحوا كيفاش غنحيدوهم. و خص الواحد يكون حال عينيه مزيان، حال ودنيه مزيان، و يعني الحواس ديالو كاملين. فاش كتمشي لشي موطور مثلا ولا شي ماشين كتقيس هنا، كدير مثلا كتسمع الصوت، مثلا كتشوف بعينيك اي حاجه كتبان لك انورمال كتكونستاتيها وكتقيد داكشي وكتشوف شنو كدير. بحال لا ميديسين، la pathologie de la maintenance consiste à repérer l'analyse clairement des relations cause-effet. le cause-effet هو واحد طابلو كيديرو مثلا المانتونس. انت مثلا خدام في واحد لا ماشين مثلا 10 سنين ولا خدام فيها مثلا 3 شهور، كتعرف المشاكل اللي كيوقعوا فيها وكيف كتريباريهم. شنو كدير واحد الطابلو كوزيفي. الا وقعت لك هادي راه من هادي، الا وقعت لك هادي راه من هادي، الا وقعت لك من هادي راه من هادي. سير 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 حتى كدير كاع لي كوز ولي ديفي اللي عندك وكيتبازاو عليها مثلا ليكيب ديالك. هادوك لي كوزيفي كل يعني واحد لا بيريود كيتبدلوا كيتكونترولا واش كيوقعوا نيت ولا شي وحدين ما كيوقعوش ولا تزادوا شي وحدين ويتبدلوا. هادشي كيعاوننا باش ناميليوريو لا مانتونونس بريفونتيف و كيوراتيف. ما هضرناش على لا مانتونونس بريفونتيف، باقي جايه في هذا. لا مانتونونس بريفونتيف هي لا مانتونونس اللي كديرها ياك قبل ما توقع لا بان. لا مانتونونس كيوراتيف يعني هي اللي كديرها فاش كتوقع لا بان. مزيان. pour repérer les relations cause-effet on utilisera le diagramme, les tableaux, les organigrammes. مزيان.
عندنا واحد الدياغرام ايشيكاوا كنسميوه دياغرام 6 ام. هاد الدياغرام ديال ايشيكاوا مزيان الواحد يعرفو، هذا كيتحط بعض المرات كيقول لك ديسيني لو دياغرام ايشيكاوا في لي زيكزامان، خصوصا في الناس ديال الاوزا والناس ديال الاي اي. Le diagramme est un outil qui permet d'identifier rationnellement les causes possibles à l'effet constaté, donc déterminer les moyens pour y remédier. هذا سهل هذا الدياغرام بعدا باش ما تحمقوش ريوسكم. كنديرو لي في هنا، كنديرو واحد السهم وكنديرو لي في. فوالا ها كيفاش كنرسموهم. من الاولى لا ماتيير، يعني لا ماتيير اللي خدامين فيها. من الثانيه المان دوفر، يعني الناس اللي خدامين. من تروا الماتيريال. من ربعة الميثود. من خمسة الميليو. مزيان، يعني هادو كاملين ام ان ام ان ام دو ام تروا ام سانك ام كات، هادو كاملين لي كوز كاملين كيديو واحد لي في. مثلا عندك مشكل في لا ماتير، كدير مثلا لا ماتير انا باش خدام، و عندك المشكل في لا مان دوفر كدير مثلا اوبيراتور، كدير تكنيسيان مثلا لابورونتان، وكدير هذا الماتيريال اللي خدام به، الميليو فين خدام، ولا ميثود اللي مخدمين بها اللي خدامين بها. هنا لي كوز كيما قلنا. Donc les causes possibles sont inventoriées par famille lors de brainstorming. Remis naming. La matière. Cause ayant pour origine les supports techniques. Les produits utilisés, matière première consommable. هذه la matière. أي حاجة كنخدمو بها. La matière première, شي حاجة consommable ولا البرودوي. Le main d'œuvre. Problème de compétence, d'organisation, de management. يعني les personnes كيتعلق les personnes. وكاين الماتيريال. Cause relative aux machines. Ou les équipements. Ou l'outillage. Ou les moyens concernés. Ou quand la méthode, la procédure, le mode opératoire utilisé. Ou quand le milieu, environnement physique, lumière, bruit, poussière, يعني الضوء ولا الغبرة ولا الصداع ولا signalétique, ambiance de travail, contact avec l'extérieur. هنا كنرجعوا لهذاك الدياغرام ديال ايشيكاوا. هنا كنرجعوا لواحد الطابلو كوز ايفي. Effet de différence constaté sur une machine. Voilà, température d'aspiration, température de refoulement. مثلا هنا واحد لا ماشين، هنا مثلا واحد لا بومب، مثلا ولا شي ماشين كتاسبيري وكترفولي. هنا ترو زيلفي طالعه بزاف لاسبيراسيون، وهنا هابطه بزاف. وهنا التمبيراتور دو رفولمون ديال التدفئ ترو إلفي ترو باس. هنا غير لا تمبيراتور، يعني دايرينها طابلو غير لا تمبيراتور، كتطلع لا تمبيراتور كتهبط لا تمبيراتور في لاسبيراسيون. في الرفولمون كتطلع لاسبيراسيون كتطلع الرفولمون لا تمبيراتور وكتهبط لا تمبيراتور في الرفولمون، يعني او 1 او 2 او 3 او 4. لي كوز بوسيبل اللي يقدروا يكوزو لنا هادشي ها هما: كلابي داسبيراسيون نون étanche، يعني الكلابي داسبيراسيون ماشي étanche. tuyauterie d'aspiration mal isolée، tuyau d'aspiration mal isolé يعني ما isolé مزيان. débit de détente trop important. cloison de séparation défectueuse، défectueuse يعني فيها مشكل. clapet de bypass défectueux. البيباس هو بيباس كيدار مثلا في واحد لاف كون شي فان ولا شي حاجه، كيكون عندك واحد لافان هنايا مثلا كيكون عندك مثلا واحد القادوس هنا، كتكون عندك واحد البايباس وكتكون فيه اون فان. هاد القادوس مثلا، هادي مثلا كوندويت، هادي كوندويت وهادي
environment. هذا كيتسمى باي باس. هذا فوالا. كلابي هنا مثلا دايرين شي كلابي هنا، كلابي اونتي روتور، كلابي اونتي روتور، كلابي باي باس ديبي دو ريتون انسوفيزون. دونك هادشي غير اعتباطيا، انت فاش كتكون خدام في هاد لا ماشين انت كدير هادشي لراسك على حساب المشاكل اللي كيوقعوا ولي ديفو اللي كيوقعوا. مزيان. هنا كنليو هادشي المشاكل اللي عندنا، يعني لي زيفي و لي كوز. عندك température d'aspiration trop élevée C2 هي هادي، ها المشكل ديالها، ها المشكل دابا كيسبب هاد النتيجة هادي. هادي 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 شوف هادي فيها واحد ليزومبل مزيان. هادي يقدر يسببها هذا، يقدر يسببها هذا، يقدر يسببها هذا، هذا يقدر يسببها هذا، يقدر يسببها هذا. هادو كاملين كيسببوا هادي. مزيان. هذا لا، هذا سي 3 كيسبب دي طون ترو امبورطون، هذا مكاينش. مزيان. هنا كتلي المسائل ديالك. Si on constate par exemple une température d'aspiration trop basse, température d'aspiration trop basse, température d'aspiration trop basse, c'est sûrement dû à un débit de détente trop important. في واحد débit de détente trop important، يعني هنا هذا. L'organigramme permet de retrouver à partir d'un effet constaté la cause des faillances et d'y remédier. Effet constaté. هذا l'organigramme انت كديرو لراسك بحال هذاك الكوز ايفي و ايشيكاوا كامل، هذا انت كديرو. هذا كيتسمى ان اورغانيغرام. كيكون عندك واحد المشكل ايفي كونستاتي، كتسول واحد لا كيسيون الاولى، الا كانت وي الا كانت نو. يعني الا كانت هاد لا كيسيون اصلا واقعه مزيان عندنا واحد هذا، الا كانت لا كتمشي هنا كتسول واحد لا كيسيون اخرى، الكيسيون الثانيه. هنا الا كان مثلا وي، مثلا عندك موتور تحرق حيت مشى الضوء، وي بدل الموتور هنا في لاكسيون سي بون. تحرق مثلا الموتور، تحرق مشى الضوء، ماشي وي نو ممشاش الضوء. شنو وقع؟ بلوكاج في لاكوبلومون نو سي. وانت غادي كتزيد في لي كيسيون. هنا كيكون نو اكسيون 2 وي نو. انت غادي هاد نو وي انت كديرو على حسب البوزوان ديالك. اكسيون 3. Les losanges proposent des tests ou du contrôle à effectuer. Des tests ou là du contrôle à effectuer. En fonction des résultats, des tests de rectangles proposent des actions à réaliser. Des actions à réaliser, des rectangles. L'utilisateur est guidé tout au long de la recherche. Il lui suffit de suivre strictement la démarche proposée. خصك تسويفي strictement هادشي باش تلقى المشكل فين هو. لامديك حتى هي نقدرو نخدموها. Analyse des modes de défaillance, de leur effet et de leur criticité. Cette analyse est faite un groupe de travail de résultats inscrit dans un tableau. هادشي كيدار في واحد الطابلو. لامديك هذا ما عرفتش هادشي يعني معقد شويه، ما كيتخدمش نورمالمون. هادشي كامل ايشيكاوا، هاد التطبيق كامل راه غير على حساب ليكزامان وما كيتحطش بزاف. كيتحط ايشيكاوا اللي كيتحط وكيتحطوا لي ديفينيسيون. وكاين شي لامديك ولا هاد التخربيق ديال هذا بلا ما تحمقوا به راسكم، الواحد يكون عارفو
اون فوا كيسولك عليه مثلا الاستاذ ولا كيحط شي سؤال هذا، ولكن با ما تحمق به راسك بزاف. عندنا سيادنا لا مانتونونس، كاينه بريفونتيف، كاينه سيستيماتيك في بريفونتيف، وكاينه كونديسيونيل، وكاينه بريديكتيف. هادي بريفونتيف قلنا كتوقع قبل ما توقع لابان. سيستيماتيك كدار سيستيماتيكمون، كتبع واحد السيستيم مثلا كل 20 ساعة كتمشي كدير واحد لا بريفونسيون تما. عندك واحد البياسة مثلا كتحرق كل 30 ساعة، انت كتبقى حتى كل مثلا 25 ساعة كتمشي كتشونجيها، ولا كل 30 ساعة كتمشي كتبدلها. هادي كتسمى سيستيماتيك. مزيان. كونديسيونيل كتكون ا كونديسيون، انت مثلا عندك دو بياس كيخدموا وكيمشيو، مثلا اون فوا كيمشي الضو واحد البياسه كتمشي لك، انت اون فوا مشى لك الضو كتمشي كتبدل ديك البياسه قبل ما تاثر لك على شي مشكل في هذا. مثلا اكزومبل بريديكتيف. بريديكتيف انت كتمشي بازار كتبان لك واحد البياسه ماشي هي هذيك، يعني الفونكسيونمون نورمال ديالها ماشي هو هذاك، كتبريفوي بلي خصها تبدل كتبدلها. هذه هي لا مانتونونس بريفونتيف. وعندك اسيدي كوريكتيف. كوريكتيف ولا كيوراتيف هي اللي كدار مورا لابان، يعني فاش كيكون المشكل، وكاين دياغنوستيك، كاين ديباناج، وكاين موديفيكاسيون. ديباناج حنا كنعرفوه ديما عندنا في المغرب، ديما كاين ديباناج، الواحد ديما كيديباني حياتو كامله. دياغنوستيك شنو هو؟ كتوقع شي مشكل كتمشي كدياغنوستيكي ما عارف كاع شنو كاين. ديباناج كتمشي كديباني يعني عارف شنو واقع، كتمشي كديباني كدير شي حاجه. هو الموديفيكاسيون كيكون عندك واحد المشكل كتمشي كتموديفي كتبدل داكشي اللي كاين صافي فوالا. هادشي كامل في لا نورم ديال افنور. و لي نيفو د لا مانتونونس كيما قلنا عندنا لي نيفو د لا مانتونونس. كاين النيفو الاولاني ريغلاج سامبل ايشونج ديليمون كونسومابل كيديرها ليكسبلواتون لا يوتيليزاتور، وكاين با دوتياج. هنا ديباناج ايشونج ستاندرد مانتونس بريفونتيف مينور، تكنيسيان مويامون كاليفي بحال ستيكيبي مثلا، اوتياج بورتابل. هنا diagnostic des pannes et change standard des éléments complexes réparation mineure. هادي ديالنا حنا لي techniciens spécialisés. outillage spécifique document parcelle détaillé. دابا هاد technicien spécialisé راه يقدر يدير هادشي كامل لتحت. هذا اللي هنا نقدروا نديرو حتى هادي prévision réparation moyen. هنا équipe d'encadrement technique spécialisée atelier ou spécialisé document complet. هذا كنديرو حتى كندير لا ماتونس نيفو 3 و نيفو 4 عندنا كاملين. دونك هذا اللي كاين هنا اللي كاين الفوق راه يقدر يدير هادشي كامل. هذا اللي هنا هكا، هذا اللي هنا هكا. وعندنا ريكونستركسيون انوفاسيون لو كونستركتور. هادشي ديال الكونستركتور مكندخلوش فيه، هو اللي كيصنع داكشي وكيريباري فوالا. لا بريفونسيون شنو هي؟ هادي كيلكو تيرم باش الواحد يكون عارفهم على حساب افنور لا نورم ديال افنور. كاين لا بريفونسيون ديباناج و دياغنوستيك راه معروفين،